قبل ما نبلش حلقتنا حطوا لنا 150 ألف لايك، هاي زر اللايك موجود تحت، واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. والله ماني داري انا كيف نزلت كانسان على هالحياة. يا ريتني فرخ بطة اظل اسبح فوق الانهار بسعادة واولادي السبعة لاحقيني بالنهر احسن مما اكون بشري. والله يا ريتني اقولكم من الطفيليات فيروسات او بكتيريا الا لعن ابو اللي نفضوا للبني ادم. اهر اتك تك والله ما اخلي انتي بايوتيك يزبط معاي. انا بفرجيكم. شو مالك ولك؟ تحمست. في روابط عجيبة بيعملها البني ادم ما عم تدخل براسي. بتخانق انا ومساتي حبيبتي لانها جحشة وما بتفهمني، بدال ما تعترف لي بغلطها شو بتقول لي؟ صابونة بالعين حبيبي. الله لعن ابو اللي طرقها. بس وعلى سبيل المثال كمان ابو فجل الجحش هذا بيكون قاعد معي بيصور وجالطني، اقسم بالله اجي الطه كف انعن ابو اللي نفضه تقوم اذنه الطن. وشو بتقول لي؟ ذاني طنت، اكيد في حد عم بيحكي عني هسا. بكون قاعد بامان الله عم بلعب فورتنايت لحالي ومرتاح من البشرية وروابطهم العجيبة بين الاشياء، فجأة ولا بيطلع لها. هي لعبة تسمى فورتنايت. هذه الفورتنايت عبارة عن مراحل وقتال تعلم الذي يمارسها. يا ساتر. والشرط الذي يمارس هذه اللعبة أن يكون عمره من 6 سنوات إلى 12 سنة. السنة يا عمري العقلي تبع ولد عمره 6 سنين، يا إما جسمي يوحي إنه عمري 12 سنة. أفج لي بالله بس جيب لي الهاية تبعتي. بارك الله فيك شيخي، بس أنا عمري 32 سنة وبلعبها عادي مع أصحابي. من وين لك أنت هاي المعلومات؟ خبرنا بالله من وين جايبها؟ يمارسها هذا الطفل فيجلس 4 ساعات 3 ساعات ويعيش مع أناس مجهولين، لأنها تعتمد على السيرفرات وعلى أونلاين، بحيث أنه يمارس اللعبة مع شخص ما يدري من هو. قد يكون خارج المملكة، قد يكون داخلها، قد يكون ملحد، قد يكون مسلم. ولذلك الآن كثر الإلحاد. يا ساتر يا ساتر. أولا يلعبها الطفل وأنا طفل بالغ جحش، طفل على وجه جواز، لا بعد الشر يا ساتر. ثانيا نلعبها بسيرفرات، وصح مزبوط كلامك، هاي السيرفرات خطيرة أخطر من السيرفرات. ثالثا نلعبها مع ناس مجهولين، قد يكون داخل المملكة أو خارجها، قد يكون مسلم أو يكون ملحد. ايوه مسكتها. علق السيرفر تبعي نعتذر. عشان هيك كثر الالحاد يا جماعة الخير. ما هو نحن بالجيم بنقعد نتناقش بالدين ونجيب شهود ودلائل لبعضنا يا شيخ. مرة علقنا انا وواحد ملحد جوا الفورتنايت علقة مرتبة يا شيخ، قطعنا بعض تقطيع. بعدين شو؟ بعدين اجى الزون لطنا نحن الاثنين سوا لانه نسينا نركض. يا ساتر حسبي الله ونعم الوكيل. بس صح، لا ما احنا هسه مفروض ملحدين لما بنلعب فورتنايت. اكمل يا شيخي اكمل ارجوك. والآن بدأ النساء يخرجن، وتخرج الفتاة وتعلن الإلحاد وتشرب الخمر وتأكل من الخنزير. بسبب ماذا؟ بسبب هذه الممارسات. هي خطوات. مصبوط يا شيخ وانا اشهد. قصدك يا شيخ عن رهف يلي قدمت لجوء لكندا، صح ولا لا؟ كله من اللعب الكافرة هاي. ما هي من قليل هربت رهف على كندا. ليش هربت؟ رسبت بالمدرسة يعني؟ انت فكر كل العالم مثلك؟ رهف هربت على كندا لانها قصت شعرها. ولك مش نكتة تضحك عليها هاي. رهف قصت شعرها قصير، قاموا قالوا لها انت تتشبهين بالرجال. قاموا اهلها عاقبوها 6 شهور وما ظلت شحاطة ولك شاط بالبيت الا عمل زيارة عليها. ابصر لويش شكلهم اهلها متأثرين بمقلاية البوبجي، صح لا لا؟ شفتوا؟ اشاهدتم بأم عينكم انه الالعاب هي السبب. اوعكوا تلعبوا بشعركم، عيب عليكم. وانت الله يسامحك يعني في بنت بتقص شعرها خليه يطول ليصير يشحط بالارض مثل هاي الاميرة. صح، هاي كمان عملوا منها لعب الغرب الكافر يلي محاصرنا بكل مكان. حسبي الله يسامحها، بس قصت شعرها. لو انها سارقة بلوزة اختها كان ارحم. والله اعوذ بالله، وصلنا لاخر زمن يلي صارت فيه البنت تقص شعرها. الفورتنايت ضيعتنا، الفورتنايت يا شيخي ضيعتنا. فهذه اللعبة تعلم على الرقص، تعلم على الانسلاخ من العقيدة والهوية والأخلاق،
هالساعات في انسلاخ لجلد الطيور وفي انسلاخ للزواحف، وفي امي اخرى تظل تقول لي اسلخ جلدك عن عظمك. بس انسلاخنا عن الاخلاق وتعلمنا الرقص هاي مش من الفورتنايت يا شيخ، هاي ممكن تلاقيها هون. Welcome to the main event. Introducing a living legend. هاي هذه من الحفلة الجميلة الخرافية اللي حضرتها هذه. يا عيني يا ليلي على البسط والروقان والسعادة، كفيناها رقص بقلوبنا وعيوننا هيك. ايه بالله لين حاولنا، لانه ممنوع التمايل بالحفلات عندنا. هذه هي الحفلات الترفيهية اللي نبغاها. ما شاء الله يسعدك وما يسعدك، فورتنايت وما فورتنايت. بدأت عام 2015 برقصة اسمها جانجال ستايل، وهي بمعنى ركوب الخيل، ثم تطورت إلى رقصة تسمى رقصة الدود، ثم بعد ذلك تطورت إلى رقصة العام سميت رقصة المراوغة الكهربائية، ثم بعد ذلك تطورت إلى رقصة المرأة الشابة التي كانت ترقص عام 1923 ميلادي. اكسكيوز مي يا شيخ، اسف على المقاطعة، بس يعني حتى يلي بيلعب فورتنايت ما بيعرف هالمعلومات. انت كيف حفظتهم؟ كيف؟ وشو عرفك انت انه المرأة الشابة كانت ترقص هاي الرقصة في عام 1923؟ قصدك ايام الامبراطوريات هاي يعني؟ والله معك حق يا شيخ، بس يعني هاي بقناة روتانا مش بالفورتنايت، صح لا؟ بس اكيد انت مش قصدك الموسيقى العربية، لانه الموسيقى العربية صارت حلال هسه. المهم فهمنا شو قصدك يا شيخ، موسيقى شو؟ ثم لا شرط ألا يتم الرقص إلا على أنغام موسيقية خاصة بعباد الشمس وعباد الشيطان، وتتم هذه الرقصة. وآخر الرقصات المشهورة وهي آخرها هي رقصة الخيط. صدقوا بس عجبتكم الموسيقى، فهمت عليك يا شيخ، الله يخليك. كلامك اجا في صمصوم الصميم، يعني خزق وخزق للصميم. انا حسيت احساس غريب في ابو فجلة بعد ثالث جيم لعبه، صرت احسه الكلب عم ينجذب للشيطان، كل ما يوقع اشي على الارض يركض عليه ويمسكه ويبوسه لانه لحسه الشيطان. برابع جيم حسيته الله اعلم بلش يعجب بالشيطان، صارت بيناتهم قصة حب من الوسوسة والنظرة الاولى. بالجيم العاشر يا شيخ هون بقى الشيطان خلع قرونه وصار لونه احمر اكثر مما هو احمر، وصار يبوس ايد ابو فجلي يلي جلطه انه يرجع يسلم. عشان هيك اخذت ايد البلاي ستيشن منه، لو تاركه يكمل لعب كان هسه الشيطان اسلم معه. وعلى مين بدنا نحط الحق من يوم طالع؟ هذا ابو فجلة هو يلي تلبس الشيطان مش العكس، الا الشيطان اخرى شوي يرش ملح عشان خلص من ابو فجلة. بكره برمضان مش عارف ايش راح يصير بعبيد الشيطان اللي بيلعبوا فورتنايت، لانه راح يختفي. عبادة شو راح يصيروا هذولا؟ عباد الشمس. يا عيني عليك يا شيخ، معك حق، برافو عليك، عبادة الشمس. بس الشمس راح تغيب بالليل، شو راح يعملوا وقتها؟ حسبي الله ونعم الوكيل. الا اكسر ايد البلاي ستيشن تبعت ابو فجلة هسه. معلم يا ابو سيدك، لا هاي الايد حقها $120، بيع كليتي وجوز الشباشب اللي عندي عشان اجيبها، ما اخذ قرض عشانها يا رجل. والله يا شيخ بدي اقول لك شغله بس لا تزعل مني، الحمد لله ما حدا ترجم كلامك بالانجليزي يا شيخ، لانه لو ترجموه راح يجوا علينا شركه ايبك جيمز يلي لسان ابو اللي نفذهم وهم يطوروا باللعبه ويصمموا موسيقى عالميه، وبالاخر يسمعوا كلامك هذا غير يقولوا والله هذا الوطن العربي ماريو كثير عليه. ما هو يا شيخ انا بحبك وبحترمك وما بدي اقول كلمة عاطلة بحضرتك وحقك، بس الغرب كمان عندهم اطفال مثلهم مثلنا وبرضعوهم مثل ما بنرضعهم، مش انا طبعا امهم يعني، ويحفظوهم مثل ما بنحفظهم، ويطهروهم مثل ما بنطهرهم، بشر يعني، وبيخافوا عليهم مثل ما بنخاف عليهم، مثلهم مثلنا يعني. ليش بس نحنا يلي بتوقع براسنا كل مرة وهم اولادهم يلي عم يلعبوا نفس
نفس الألعاب يكبروا ويخترعوا مركبات وسيارات وموبايلات ونظريات، ونحن بس نقعد خايفين نقص شعرنا قصير أو لا. الحمد لله أنا شعري طويل. انت تتشبه بالنساء، طالع تقول شبه مريم فارس. مريم فارس قلت لي هالساعات اجي اطربق هاي الايد على صباحك واطربق نهارك على مساك واغني لك بعديها شو؟ كيفك انت ان شاء الله منيح بعدك متذكرني منيح. سجل عندك يا شيخ MBC 2 و MBC أكشن، وعندك دبي 1، وعندك مئات المواقع والقنوات يلي بتعرض لك أفلام رعب وأكشن وجريمة. ممكن يشوفها الطفل ويصدقها ويتأثر فيها أكثر من مجرد لعبة قاعد يلعب فيها. سجل عندك يا شيخ مئات قنوات الأغاني العربية يلي فيها رقص وقلة أدب أكثر من تصميم كرتوني عم يرقص. سجل عندك يا شيخ بأنه التربية والتعليم هم أساس شخصية أي إنسان بالعالم. يلي متربي صح رح يكبر صح. يمكن يصير عسكري يدافع عن بلده، ويمكن هاللعبة تعلمه الشجاعة، يمكن يتعلم فيها كيف يحمي حاله ويبني بإيده ويعتمد على نفسه. واللي متربي غلط ممكن يقتل حتى لو ما لعب أي شيء. ممكن يتأثر بالدين ويفهمه غلط ويكره ويحقد ويصير عنصري وطائفي، وهذا الدين فما بالك مجرد لعبة. سجل عندك يا شيخ إنه عندنا قنوات أخبار ما بتنقل غير القتل والفضايح والحروب. سجل عندك يا شيخ بإنه الأجانب بيلعبوا هاللعبة وضلوا مسالمين وخلوقين، ومش بس هيك، لا، استثمروا فيها للعبة لصاروا منها مليونيرية وساعدوا أهلهم وقدروا يأمنوا مستقبلهم. سجل عندك يا شيخ يلي قدامك أشهر لاعب فورتنايت مثله مثلنا بيلعبها، بس هو ما أذى حدا ولا تغير سلوكه لسلوك حيواني. هو صار ببساطة يطلع من هاي اللعبة فلوس أكثر من ما بتطلع أنت وأكثر من ما أنا بطلع، بالوقت يلي شبابنا وشاباتنا عم يشحدوا اللقمة وينحتوا الصخر بس عشان ياكلوا ويشربوا، وأكبر أحلامهم يتجوزوا ببيت ملك. سجل عندك يا شيخ بأنه إذا ما قدرت كرجل دين إنك تحارب الفساد العربي ونقاط التخلف الأساسية، فما في داعي تصغر اسمك وتحارب الشغلات الثانوية السخيفة. ببساطة لأنك رجل دين، ببساطة لأنك قدوة المفروض نتعلم منها ونفتخر فيها مش نضحك عليها. والسلام علينا وعليكم يا ساتر. وصح، قبل ما تسكروا يا جماعة الخير لا تنسوا توصلوا هذا الفيديو لل150 ألف لايك. هاي زر اللايك موجود تحت، واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان توصلكم الحلقات الجاي وتحضروا الحلقات السابقة. وإذا كنتوا حابين تتابعوا يومياتي على الانستغرام فهي رابط الانستغرام موجود تحت في الوصف. بنشوفكم في الحلقة القادمة. يا ساتر.